بسم الله الرحمن الرحيم. الاكسس اللي هو 730 730 اللي نزل بديل لل 701 من كتر مشاكل طبعا ال 701 معانا نفس المنظر بتاع 701 اهو بس وش ازرق زي ما انتم شايفين كده وبتيجي الكرتونه بتاعته كامله مع الادابتور بتاعه ومع السلك بتاعه اهو نفس شكل ال 701 وباذن الله هحط له شرح كامل برده لازاي برمجته والكلام ده علشان ال 701 والمشاكل الكتير اللي احنا بنشوفها وال 701 ما بتحطش على سويتش ده نقدر نحطه على سويتش تمام. الاكسس اسمه 730.